هلا وحبيبي وبباس، وياكم عزوز ملك الواو. اليوم جبت لكم mod الصداع، تنحتوني بيه كل ساعة mod الصداع، mod الصداع، mod الصداع، mod الصداع. والله ختمته، والله ختمته. لا الا تنزل mod الصداع. هذا mod الصداع، جبت لكم يا mod الصداع، مو بزربة هو. حبايب قلبي، ال mod صعب على الفيطين، تمام، بس مو صعب عليه، تمام. انا عزوز ملك الواو، اقوى mod ختمه. حبايب قلبي، الواو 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 قمت اكرهه والله. يعني الباركورات صارت فيطية، يعني ماكو مصممين حلوين، يعني ما اكو والله. يعني انا هسه يعني ليش احكي كذب؟ احسن mod هو عرفت الصداع، يعني سهل وحلو، تمام. يعني قامت هاي نفسها هي اللي تصمم هذا ال mod، صممت مودات فيطية بيهن جلتشات وما ادري شنو هاي. حبايب قلبي المصممين، فدوى قلبكم، وياكم عزوز طلقني ملك الواو. موداتكم easy، فدوى قلبكم، من تصممون مودات لا تسوون بيهن جلتشات، فدوى قلبكم. زين، انا مطي، تمام، اريد العب ال mod، تمام، وعندي glitch. ال glitch انا وين اعرفه؟ وين اعرفه ال glitch انا؟ فالغلط بيه من؟ الغلط بتصميمك يا بعد حيلي. لا تصمم شيء بيه glitch، يعني ها ما حد يفوز، ها شلون ينجح حتى التصميم مالتك؟ فحبايب قلبي، رسالة المصممين، قوموا بيه، تمام، قوموا بيه. حبايب قلبي مصممين، قوموا بيه، صمموا عدل، okay. اريد تصميمات حلوة، واذا ما تصممون تصميمات حلوة، والله لو عندي وقت انا اصمم، تمام، انا اصمم، بس ما عندي وقت. حبايب قلبي، احبكم بالعباس، I love you. لا والله يعني اعذروني اتجاوزت، بس والله والله ضايت من المصممين. يعني جاي العب مودات بيهن جلتشات. يعني قبل شوي شفت لي mod، تمام، مصدر هو بالبوبجي، طبيت عليه، شنو، ركضت يمكن 100 متر، طب فزت. شكو؟ وين الصعوبة؟ وين التصميم الواو؟ وين التصميمه؟ يعني مسوينه على مود تصنيف. احنا زين شو نسوي بالتصنيف؟ احنا نريد هذا. يلا bye حبايب قلبي، احبكم بالعباس، خليكم ويا ال mod مال الصداع، okay. انا ال mod خاتمه طبعا، بس هواي قالوا لي نزل mod الصداع، mod الصداع، mod الصداع، تمام، فنزلت لكم mod الصداع. فهنا okay، نطفر على هاي، وهم نطفر على هاي، وهم نطفر على هاي، نجيب ال mod نقطه. حبايب قلبي والله بلوى. نطفر على هاي، طبعا هواي عندهم النهاية صعبة، تمام. هاي من تطفر عليها، اطفر هيجي وهي تنزلك، اطفر هيجي وهي تنزلك، اطفر هيجي وهي تنزلك. حبايب قلبي، خلينا نحكي لكم سالفة. هاي يوم من الايام، تمام، عاشور، عندنا موكب حلو، فانا عندي صديق معوق. هذا الصديق المعوق وين ما اروح يروح وياي، يعني وين ما اروح، تمام، يعني حتى بالتواليت القاه وياي، okay. فيوم من الايام ابو الموكب جو خطار للموكب، شيخ وما ادري شنو هاي، حلو. فقال لي: عزوز، روح جيب لنا اكل من البيت مالنا. بيتهم بعيد شوي، okay، احنا بيوتنا شقق وهاي، بس هو بعيد، بيته حواسم، يعني ورا الشقق. فاخويا جيت اروح، المعوق لطش على ديني، الا تاخذني، هذا حبيبتك انا، الا تاخذني، بويا اريد اجيب اكل، الا تاخذني. قلت له ما يخالف، كسر خاطر عليه، خذيته خذيته. مشينا اول شي حالاتنا، مشينا مشينا، وصلنا للبيت، حلو. من وصلنا للبيت قلت لها: ها، وين الاكل؟ هي مرت ابو الموكب. قالت: هذا جاهز الاكل، اجبان وبيض وما ادري شنو، okay، يعني عشاء عشاء، okay. ف خذيت الصينية، فانا كاظ الصينية، شوية ثقيلة هي الصينية، okay، وكنت صغير طبعا، يعني عمري 15 16، يعني مو يعني ما اقدر اشيل صينية ثقيلة وامشي بيها هواي، okay. كان ايش قد cute كنت. اي حبايب قلبي، فكضيت الصينية، احتاريت، يعني اعوف المعوق واخذ الصينية واروح، زين منو يودي للبيت؟ اخذ المعوق واعوف الصينية، الصينية من يوديها؟ والشارع فارغ، ما حد بي، يعني ما اقدر اقول للواحد جيبه وياي. فسويت؟ خليت الصينية بحضنه، حطيت الصينية بحضنه، هو معوق، حلو. وادفعه بالعربانه. ما طلعت على البيوت، طبعا احنا بيوتنا مرتبه وهاي مقرنص وهاي، ما خذيته على البيوت. okay، لين قلت مو حلوه، خلينا نطلع على البيوت، العفو، على الشارع. okay، طلعنا على الشارع، شوية اكو طسات، حلو، بكل طسه صينية شوي تفلت، وحق الله المعوق كان واحد يريد يزرب. okay، مشيت بي مشيت بي مشيت بي، بكل طسه خفوف والصينيه شوية تريد تطيح، تمام. فمشينا مشينا مشينا، وصلنا يم الموكب، وصلنا يم الموكب، المعوق ما تحمل، قدامنا طسه، تمام، انا عبرت الطسه والمعوق طيح الصينيه. لا بقى جبن، لا بقى بيض، لا بقت الدنيا، الله شاهد، بقى بس الجبن هذا المعلبات الكاله، تمام، بقى بس هذا ما بي شيء. فابو الموكب قام يكفر، هو مو انت موكب، قام يكفر، قال سويت، والخطار مالته يضحك. اخر شيء الخطار شطوه، الطوه شاي من الموكب والطوه هذا الكالي وقام ياكل. حق الله بلوى. حبايب قلبي، لا تاخذون وياكم معوق بمشاويركم، تمام. يعني هواية هواية يعني مواقف، يعني تخيلوا حتى نعبر نجيب فلافل، okay، والشارع يعني نعبره وسيارات وهاي وما ادري شنو، اهل البصرة يمكن يعرفون الشارع الجمهورية كله سيارات وما ادري شنو، فهو لازم يروح ويانا على مود فلافل عبر الشارع. فحبايب قلبي، لا حد يصادق معوق. لا، كذب كذب، بالعباس الطف الطف ناس هم هذولي والكعبة. okay، بس يعني لا تاخذهم الاشياء مو ضرورية. okay، يعني اذا مشوار يعني تريد تجيب بيه شي لا تاخذه، يعني تبتلي بيه وتبتلي بالصينية طاحت. فحبايب قلبي، نرجع لل mod. حبايب قلبي، اريد منكم شغلة، جاي انشر لكم مقطع طويل، تمام، حطوا لي like، اهم شي ال like. okay، حط لي like وعلق، اغلط علي اي شيء، المهم علق. okay، حط لي like، اذا ما تحط لي like ولي منه، لا لا تولي، حبك بالعباس. فحبايب قلبي، نرجع لل mod. ال mod من قد ما سهل والله مالي خلق اسولف عليه. هواي يعني يخسرون بيه وما ادري شنو، يعني هم كل السهل اصلا ما يسمونه mod الصداع، mod السهوله. انت المصممه فطوم، انت مصممه زربه، لو ضغط احسن لك. حبايب قلبي، فول بالطعميه، فول بالطعميه، ما حدش يندق بيه. ايه، اكو هواي ناس تقول على نفسها انه احنا قويين بالباركورات وما ادري شنو، يلعبون هذا ال mod اللي مسوينه طوابق، يذبون نفسهم ويكلبون. حبايب قلبي، تعالوا لعبوا هيك مودات، تمام، وقولوا احنا ملوك المودات. okay، لعبوا هيك وقولوا انا ملك الواو، فلا تظلون.